باهي سيدي، السلام عليكم. كالعادة رياكشن على المارشي الهيب هوب التونسي، رياكشن على المارشي الهيب هوب التونسي. الهدرة بالدارجة، مش جوك صديقي، صدقني تضيع في وقتك. كانك جديد يلزمك ترجع للرياكشن اللي قبل باش تفهم الكونتينيو، سينون مكش باش تفهمه. انا الرياكشن هذه نخدم فيها للي زابوني، للي 7000 كالك ابوني. معناها انت صاحبي كان جاي جديد، ليه ركز تفرج، وشخصي ما يزيدك حتى شيء، شخصي انا ما يزيدك حتى شيء. الهدره متاعي حاول تاخذ به وسايب عليك به. اليوم عندنا بلاي ليست سبيسيال، اليوم عندنا بلاي ليست ريزيرف، معناها التيتولارات اللي مالفين يكوروا سينيور وجينيور مرتاحين. اليوم عندنا بلاي ليست بلاي ريزيرف، معناها ذوما يخدموا على رواحهم تو ينتجروا البلاي ليست برانسيبال كيلك سوا سينيور ولا جينيور. به عندنا ميساج اكسترا ارتستيك، وفي الفان داني باش نحاول نسكر 2019 بميساج باهي، سيرتو للناس اللي تسب في رمستها وتسب له في يمه ويسبوا في يمات الرابرات باهي، اللي عندهم لي باج فيسبوك وفي الاخر ما لقاو بها حتى حل ولا يسبوا في يمات الرابرات باهي. عندنا ميساج لسي دي جي كوستا، كيفاش فاكين له باسبورو، اللي هو يخدم على روحه نورمالمون، يسافر باش يخدم على روحه، نو فاكين له باسبورو، ونحبوا نعرفوا علاش فاكين له باسبورو، بالكش احنا غالطين نحاربوا عليه في الفارق باهي. وميساج للكتيبه، ان شاء الله الكتيبه ولوا يكوروا كونتر الكادي، ولوا يكلاشوا في الكادي من بعد عليه والكاسترو، داروا للي زاماتور مش حتى مينيمو كادي. وكالعاده ميساج لسي سيف الدين مخلوف، جو دي بيان سيف الدين، مش الحزب نتاعو ولا ولادو، سيف الدين مخلوف به. نقصدوا ربي بالبلاي ليست هذه، بلاي ليست ريزيرف فيها مولدات تبارك الله، وكم باش تسمعوا الاصوات. ما حرفتي بعبيت تنفخ لي الامبولة تزيد تطور لي خواتري، انتي وحدي ونقوم لمخيل حتى كلب في صدري قلبك نادري. هذا يا حمادي جو لو كوني با، صوت امبوز، كمل اخدم على روحك صديقي. انا نصب اللاعب ما نعطيك حتى الكار وما تاخذش بخاطري، ديما خاطر الحرب كي يبدا وقت الفرق نسبت من رفض اصواتي، خليني وقتي خمي دمك موجي دمي الوحش ولا الاذى، برمسي خلي سمي قلبي رفع من امي ما تشوفوا كان العمال. هذوما ريزيرف ils ont travaillé déjà باش يلعبوا في الريزيرف. شويه اخر خدمه، شويه اخر، ما تسيبش، نو لاش با، كونتينيو ا ترافايي. عندي علينا امي بعرفش ولاد عمي ما جابليش الاخلاق، شريف ولا امي تقول الحرب امي تحبوا كالعصا، دنيا تقري غربة توري صحاب ودور ومنهم متبري من الشارع ساري، كنت انا تعري عالدينار واللور وفلوس من الفقر تبري، وما فيها امان عمل الخير ما بين اضرب رجلي جيعان يحبوك طالبان، ثم النسوان عملهم كيش شيطان ما يوصل في الميزان تي تحكوا لما تحضروا تمد على الدور وعالشاب. يا حمادي كونتينيو ترافايي، انا مش باش نعلق على البلاي ليست هذه الريزيرف، مش باش نعلق عليهم برشا تكنيكمون، مي كونتينيو ترافايي وانا نسمعوا فيك، وان شاء الله تورا تا شانس. تونس تسرق كيما الفيفا، تونس تسرق كيما الفيفا. هذايا الفرابي زاد بالنسبه لي انا الي نوفو و il travaille، وكم مش تسمعوا الكاليتي دو سون ترافاي. بس الهيروين الجديدة فوكس مش عبيزار، تارك في البالون دور انا جرين انرجي، ديما كلين ديما نزيد ديما نجيب ديما نفيد، في 16 باز بليد، في 16 باز بليد، ال 16 يقصد بها السيز. وهذه هدرة نحكيها معنا للي سيرتو في البلاي ليست هذوما اللي اول مره يهبط مورسو باش تسمعوهم. 16 هي سيز، لوجيكمون في الاركيتكتور نتاع مورسو هيب هوب يتعدى معناها في راديو بروفيسيونيل 2 16 2 8 معناها لو ريفران و 2 16
في الكوبلي الاول 16 وفي الكوبلي الثاني 16 وتسرح على روحك نضيف. هذيك هي 16. فما اللي ما يعرفوش يحسبوا صديقي باهي ويكوروا مي بون كونتينياسيون صديقي. الكليب ازبرين اولد ونيو سكول نقلك وعدك في الحالتين اجا ميسي انرجي فريز ام ذا جي او دي نعرف وين باش تمشي الهيف مش وين تجي تراب ليك ام ذا جود ام ذا اللي داروا الجيل ريمتنا فيرسين خرج في التقايسين ريمتنا فيرسين هاي عندك الريم صاحبي تو بو بيرسي قول شيلك فوق البيت غارق بيرك كيف السبب نزلك ماذا بيك حسيت خدتك مشروع قبل سياحة تعيط في اللجنة. هذا اول تيتر عنده في اليوتيوب باش تفهموا البلاي ليست اش معناه. هذايا من اللي باش نسميه على الكتيبه انا. هذايا معناه الكتيبه يكلاشوا في الناس هذايا. تحكي الزبي على الجرامه مخشن صوتك يا شرطام داخل فيك تلام تخرج كيما العندليب تدير بروحه بليد جيب النيكو بالحديد وجهك البطريق بربي يركح ما كثير سربون ولا مجرم ولا يضرب بالحديد تنقص ولا شبيك ولا فيك مرض جديد نبعث لك صاروخ في استديوكم بالتحديد. نبعث لك صاروخ في استوديوكم بالتحديد. هذه دي فراز ودي بونش لاين غلط. انت تجريسي في استوديو شنو عطيتوا انتم للاستوديوهات يا رابرات يلي ضربتوا شنو عطيتوا لاستوديوهاتكم؟ شريتوا لهم ميكروات هبطوا لهم لوجيسيالات جدد شريتوا لهم ماكينات بركشي انتم تسبوا في عفيف وتهبطوا له في تصاور وما فهمتش علاش تسبوا في اللكعي في بنزرت ما فهمتش علاش تسبوا في ليتي ستريت. دي ليتي ستريت ديجا هي طلعت رابرات ورابراتها حتى بانتور للمحل ما عملوش حتى ماكينه باش يجيبها له ما عملهاش. معناها ناقص انت باش تزيد تسبوا ما عاد استوديو ما يتسبش. استوديو كيما انستيتيوشن ما تتسبش. استوديو جامي يتكلاش. كلاي بي بي جي 150 كلاش عمل ملاين باش يطلع الحبس الراجل وعمره ما كلاش. حتى كي صارت له مع بوغدفة ما عملش المشاكل مع الاستوديو نتاعو يحكي مع السيد. كيما جماعة مصر عادي نشدو نحرقوك تخرج كيما الموميا ومن بعد نفيقوك دوخ بالوجيه عصبة بعد نحنشوك ركشة في التابوت بعد النيكو نعوجوك 7-0 5-0 فما سخونة كلش فرن لنا عبدنا مرزانيك الكورة والممرن ترمى كبيرة بيزا كلش متاع وحيد القرن نيكك وبونيا تيح وبغشمة القرن عندك لونة صغيرة وعصبة قاعدة يا لارنيستو عندك لوفوا شانجي تكست نتاعك دزفاستك راكم بعد تقول الكتيبه ما طلعتنيش. سايبوا علينا من الوغ فما قولي انت تعرف 3 باكو باش نقعد حر بيك الفرحه مش نتعرف معارف. هذايا ميزو اش صافي ان مومون اللي هو ريزيرف في البلاي ليست ولا ان كاليتي مي il n'est pas stable والمونك دو ستابيليتي هي اللي تخليه ماهوش موجود. احنا كومون دي اون لا ريسبكتي وهبطنا له موزيكتو نستناو في المنتوج يا ميزو و2020 نتاعك ان شاء الله. اول مره خرجت لهم خايف ثاني مره عيني تزبط حر ريتم الدنيا ماهوش الهايب سادس مره نفهم انا غلط سادس مره نفهم انا جولد سامو برشا باش يسدوا ضو احلى شارع زاد بيحكي كومو ما غير فلوس فما شايح لو برشا حوسه اما الحلم كبير خلي بوسه طول تفكر خير. والفوا صديقي عندك كاليتي دو فوا عندك كاليتي دو فوا بروبر جوست حاول توظفها صديقي. نعطي لغة حية نيك العلمي يا خلصني يا فتح على خير يا خلصني يا تولي البوع يا في الويكند نحب على المساج نحبك راني يا فوق الفوق ما تقولش حبي في الميساج سبيت الشيت ماشي كون فاير شي نعرف حل مش تنيعة في فاير جوع التحمس كيما جوع السايم نعرفها ديما ترمي الخدمة تغايم. يا ميزو تري بون كونتينياسيون صديقي. شوف الخوف وشوف قراو بليز فما بركة جات هترا جلس صافا جوست لوك لفتاه بليز. هذا النقة هذا بروشينمون جي شوازي باش يلعب في البلاي ليست اون فيرا سون نيفو دو بريستاسيون بروشينمون مي هذا ان شاء الله يا كيلكو شوز هذا برودوي خام يلزمو يتخدم. هذا فجأة صور فينا بوستيو شيز نايس بيك هركيني فيها حيت ضامن حومتي سركيلي فيها حيت ضامن حومتي نسركيلي فيها. La voix, sa voix et sa qualité de rime. Sa voix et sa qualité de rime.
عشان اللي تعجبنا نكون فيها عربدة ودش مش هتكون يا وتر بيجونا بلا موتر ويجو ديما محمدين حكموا تحنا وجونا عابدين سكسي تعدي سن بس فماش عاملين. توا باش يطلع في القام اون فوا يطلع في القام الريم نتاعو يتبدل. افتي مع عيني فوق عليه العين بتز نو انه النار نهجرنا في عينك ما ترش الضوء سبب تتسبب بتصب اكثر منها سايبونا السلبي وتبيننا رايت ناو رايت سايد كده almost the game وتكمل اسمها حمص بيبو بوتا فوتو كل شي لابيلا حسب شركة بلا تقدر نكملوا في ليلة تك تك ما يبداش. اش تسمع ام تي فري ستايل كوم دي سوينغ دي زالي ستوب وهذا الريق الجديد صاحبي نو سوم 2020 وعندهم هما 2020. صعب المونجيل ركتك باليتاج مخ بهوي تقولش هيا بوسه مش كاريناج جيبهم واحد بوكوتاس وين خفف كيما كراج مشايخ ما نصحاش. ولد السيليساوي هذا ولد السيليساوي يكمل يخدم يلقى روحه لوجيكمون في الموزايك وفي اللي افهم. ما عاوز كسراش اللي نايت ماكش ريل كيكس تك ما تبشاش ما تخراش. وريفيرونس نقول في الموزايك سي ان ريفيرونس ولكن نقول كارتاج سي ان ريفيرونس. في عاد ما تحرج طيب ما راح يسوق شاسه ما توخرش ديما عصبه بها كسمي لي ما تمرش مخي يعرفوا مانيش متهني باش نعمل الكرش حتى كان مريض ميخو وين ما شدش الفرش حتى كان مريض وميخو وهو ما نشدش الفرش. اسمعوا اينوت كاليتي اينوت تكنيك باش ياخذ دو مو واسمع شنو باش يعمل بهم. الباقة دورت دارنا. شوف كيفاش باش يفاس بالادي فوق الانسترو ما يبقى ستابل فوق الدوموتيك ما يخرجش على السلم الموسيقي سوف باش يخدم به دي ريم افيرو. يا ناقة تي البيانفونو وكمل في الستيل هذا دي بتي فري ستايل يواتيك تري بون كوراج انت والسيليساو. هاو في بالك بيا نفسر نعاود ونحب صعيب خير كي نراها روحي ليه نغلط نصلح ونزيد. هذايا الباران اول تيتر عنده هذا اول تيتر عنده واسمه لا كاليتي. ماكش معايا تلون بيه وفايق تعمل في العيب وراسي ماشي في خباب اللي يتلزيت نحكي مع البيب مالا علاش نمشي فلاش وكتيب كيما توفاش هي مسمع روحي قبل دي جي كوم ما نبقاش عندي علاش باش نربي ناسي البيت ما ننساش. يا باران ديجا الباران وعندكم اسامي ان بو ديفيسيل معناها حتى بشر باش يسمع ويمشي يلوج يوتيوب هذا اللي يلوج واللي يعمل ريشيرش صعيب. حاول باش تاخو اسم يا فرير كور ورابيد وكالكل في راسك يلزمو يتحفظ فيد ومنظف مخي والمسمع حاجة هكا ما فماش ومنظف مخي والمسمع حاجة هكا ما فماش مازلت نقاوم مازلت نحاول مازالت فكرة في راسي بدها تتداول في مخي تصور ونحب نكون ناسي في داري واللي قال صاحبك يتلون كيما قلت ستريكت لاين احنا الباس. انت الباس انتم الباس ان شاء الله لافونير انتم الباس. Sauf il faut bosser correctement et proprement وبانتيليجونس يخدموا ايكيب والايكيب كي تبدو معاها حاولوا باش تمشيوا للاخر ما تطيحوش بعضكم. الباز نتاعكم استوديو بلاش استوديو استغفر الله يا ربي ما تسويوش معناها مش انت كعبد مع كفالور تا با دو فالور ما عندكش استوديو ماضي صحيح وراك tu peux pas y aller loin même تمشي loin وراو فيهم دي ستار وصوته تبدل صافوا سرحت في بالنا بها كانت وولات مي يبقى استوديو سي لا باز. ماشي طول السنة مالا ماس اسمع يا باران تري بون كوراج. اللي مكمل باش نبقى متحمل قلبي اللي كاسح باش نبقى متحمل شدة في ربي وعليه اللي معمل اموري ربي. مرسو طايح ارديا عمل فيراج لي رابور الكلها معناها تتبع في بعضها وتتبع في الميم ريتم كما حكيت مانيش باش نحكي برشا تكنيكمون ولا حكيت هيك سوف
ارديا عمل تكسيرة على اليمين، إلا شوازي الريتم صوفت طايح، ريتم يحبوا البالتي هذا، ما إلا بوزي دسو. في ناسي باش نربح المحبة، انت اللي تعرف وشي ما يخبى، كاسي اللي شربته ما عمره ما تعبى. اموري عمري ما ننسى تصويرتك من بالي، ماضي ما مسحته ما خليته لتاني. يا ارديا continue à bosser, ça se voit que tu fais des recherches, تحاول تعمل la différence, mais حاول تبعد on va dire l'autotune, je sais pas le logiciel تخدم به, mais حاول تبعد على خلي ta propre voix, juste un peu d'écho واقصد ربي معناها juste départ. حطيتك فوق راسي قبل نسينو مالي. اموري مش هارب من الواقع وهيك اللي صار، كل واحد في ثنية كل واحد مسار، منيتك حليلي تعمر لي الدار. اموري منيتك حليلي وتعمر لي الدار، سي لوجيك. يحكي على سوجي امورو وزيد لانسترو امورو طايحه يوافق بعضه. تري تري بون كوراج يا رديا. شدة المولى كل محنطة بيت في جولة. هذا سانكامو سانكامو ça fait un moment il travaille, il a la pause, mais il faut qu'il bosse plus, يلزمه يخدم اكثر والمنتوج اكثر. بنعبي وصفقة الدولة، حبوا تبغوا مش يخلوا بدولة، رفض حيلي زقين الدولة، كابتين والباقي متحاولة، وكل عنده وزارة مفاولة، لأن خدمهم خاصة للمولى، يثبتوا لي قارب شتتوا له السف، ما نقولش الكاف تكليكم الهاف في بلاد خراف فاتحين وكاف ولو شعلين، خسرت ما غلطش ولا تورينا دنيا سويتها، حربي نحبها ندها عندي اللي ربيت زلتها. توبتين حكاية ما في، شعب ودراما حقيقة توفي، أفضل الكتل اللي ما سكت. وليكيب اللي مع سانكامو نسمعوا معناها في اللي في دي بتي فريكونس اون بلوس معناها بور اميليوري لا كاليتي دو برودوي، نسمعوها معناها مع استوديو اللي خدمها نسمعوا فيها. اي سي سا سكي في لا ديفيرونس. الحكايات هذه لي بتي ديتاي هي اللي تصنع الفارق. اخواتي ما استنيتش تانكيت ديما شوية ليت نايت دمغة فيت واللي فات مات نحسب في وحدي وندازة. ساعدوني على الفريم قالوا لي برتاكا حب الرافي داري بيت لازمها تيكي تاكا واللي فلوسي بينو حتى بيت يلزمها تيكي تاكا. يحكي على الكات 3 نتاع كومون دي البارسا قبل والسيتي توا. سيف الدين مخلوف ما يعرفش الحكايات هذه. سيف الدين يحكي ريجيسور مازال مخه لي زاني 80. فهمتي ساسينو هذه اون في، هذه سي لا تروازيام في اللي تلعب، هي والنقة ان شاء الله في البروشين بلاي ليست. هذوم ريزيرف نورمالمون باش يكونوا في البلاي ليست نتاعنا نتاع العاده. هذه ساسينو رابوز سي لا تروازيام. فما اف بي كا في البلاي ليست نتاعنا، وعندنا كاروسا واكاروسا هذه سي لا تروازيام. واسمعوا الكاليتي د بوز. Il faut continuer à bosser. نشوفوا في اف بي كا و elle était invitée من عند كافون ويرحم والديه وقارة يرحم والديه على خاطرهم ينفيتيو في لي جون رابور. على هذيك احنا نعملوا ريميرسيمون. خدمت خدمة محلاها يا قارة يا كافون. نشكرك فرير، تو سامبلومون نشكرك. I don't care about people, I just want you in my bed. It's like a needle, it's going through my veins. Your love's so legal, you ain't got your kiss. إيجا نصيفك صغيرة، جيت نصيفك صغيرة، عادي حياتي كلها حيرة، ملي حبيتك نحس روحي طايرة، خاطرك نفسك ونقول شي مايرة، نحبك وحتى من عينيا باينة، متوحش اسمك حتى كيف نبغيك ثانية. Bon, au niveau écriture, c'est la jeunesse, c'est son droit. C'est la jeunesse
سي اون اكريتور فيمينين، تحسها الكريتور معناها انت اللي تسمع يلزمك تفرق فرير اللي راهي اون فام ما تكتبش كيما الراجل، دو شوز ديفيرونت. أسمع بيا خاطر سلبي البنة وزيد نخاف عليك، يجي عايش بحثية للناس ولا نعيش ثاني، محبش أصعب عليك دنيا كيلو نايم، محبش نسافر فيك شاب بيبي لابشي. أسمع بيا خاطر سلبي البنة وزيد نخاف عليك. يا ساسينو تري تري بون كوراج انت ويون غير زيد اللي خدم لك المورسو، تري تري بون كوراج ونستناو في جديد. نورمالمون الماكينه بدات، حاول ما تحبسهاش. تري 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 بون كوراج. باهي وفينا من البلاي ليست ريزيرف، كملنا من الريزيرف. تري بون كوراج للريزيرف باش ينتجروا البلاي ليست برينسيبال. توا باش نعمل امتي، هو موش ديديكاس مي امتي سيليكسيون. انا جي سيليكسيوني 4 رابور هما اللي باش نسكر بهم 2019. بالنسبه لي انا اللي رابور هذوما اكتويلمون اللحظه اللي نحكي فيها انا هذه من احسن ما فما كوم برودوي في المارشي التونسي، احسن ما فما. علاش؟ خاطر خذيت مقياس، انا مقاييس صغيره، هذوما ستابل في الخدمه او نيفو كاليتي فوكال، لي زانسترو يسبالاد با. انا اخترت 4 وباش نسمعوهم وباش يبداهم افيرو. يا فين استنى الدنيا تنتهي ما كان فين وكان الزيت مش مبلاش، كان خوش تحدى شي تجتهد تستاهل. زهرك الرياقد قام نحد عماش، زهرك الراقد فاق ونحد دعماش. فيلوزوف مش باش نحكي عن المورسو هذا، إن با بزوان. وداير في المورسو هذا جي لامبريسيون اللي افيرو طيح لي فريكونس صحاح نتاعو، يخدم ستابل اليز تريز اليز. حتى السيغام دو فوا السون كومون دي، فما فيديليتي دو سون في المورسو هذا بالذات. جو سي با il a modifié des fréquences. Il a réussi en tout cas, il a réussi à imposer البصمة نتاعو. وليت أستاذ الحان ومانيش قاري سولفيج. افيرو يخدم مع تشكيلة صحيحة. السيليساو تخدم في خدمة بروفيسيونيل. ودايور نحكي لك معناها اون فوا لاميليوراسيون، اون فوا لي ريشيرش، اون فوا لي شونجمون. عنده ايكيب البيج وغيره، والنقه هو اللي نورمالمون هو اللي يطلعو. مي بون اون فيرا بلو تار. على هذاك انا اخترت افيرو، ما اخترتش واحد اخر. قاري فيلينغ نوري فيك مشاري قد تسلق في حديد طريقتي تبان انا هادي ام هيل باري وادي جبتي في ماهر تمهيد غادي جدا احمد دربي حتى ميت احمد كما بداوة تومي تحميد في احضان الوحدة ترميت. احنا ربوبة ما مش داخلينها بتبوريب، احنا ربوبة مانيش داخلينها بتبوريب. فما شكون يركب له فيها، في فيسبوك ويعمل له في المشاكل او افيرو سب ربي وكذا وكذا. استغفر الله يا ربي. فما عباد تفهم معناها لي فيرس لي بار اللي يخدم فيهم افيرو، تفهم اوترومون. حكينا الي كومبلكس، معناها مش انت فهمتها سبه باش هي سبه. سي با فري صديقي. وسيبوا الراجل خليه يخدم على روحه. حتى تتجرح وتزيد تجرح تشوف اشاره شو تشاره شو شاره جاي تجيلك شاره طالب خلي قوي العضلات بالحديد او يشيل بالتجاره نقاشات بالاشاره. انا وين كنت تشارك مشكله اشكاله واحد وربي لا تنقوا وجبره عن جداره. ليش طعم حتى ما تسوى الصناره ليش قام طاون على عنا لك في الذات. بالنعم انا استغفر وانا مستكفي بامكانياتي. انا مستدعي موقف ابياتي. انا كان على جيتي باز على مرياتي. فقراء وطنيين كل حافين كسروات. صدقني اون لا شانس اللي عنا رابور كيما افيرو ومازال يخدم. مالك غيره هو الى لاشي. هو يا معلم يخدم وعنده البوز دون نامبورت كيل ديبارتمون. معناها في الفوا، في الليريم، في اللي فلو، معناها في الكريتور. عنده لي ديبارتمون الكل هو قوي فيها وما شاء الله. وعلى هكا انا جو لو ريسبكت malgré je l'ai critiqué mais il est là fin 2019 c'est pour lui.
يا عارفين حط زينات عودة وحيين تحيات يا فيرو ان شاء الله في 2020 كان عطانا ربي العمر تعاود تلعب كيما المرة هذه. نحب نديني دوني يخدم قهاوي قش مسهاري ناس مش هاري يضم كيف الشيخ نحب نفك من الدنيا باري دومينو باري المفيد ما قبلش عبيد نحب سحتي شوا ودونت نطلع ودمبي في بونك نقطع لي براسي ولي بوند وكان لازم نكفر ونقطع لي كود كان لازم نكفر ونقطع لي كود. كازو مرحبا بيك مرة أخرى في الفانداني. أنت في البلاي ليست ما هوش رابير آخر ونعرف شنيا نحكي. تالافونير دوفون توا. راك تخدم مع سمير لوسيف تخدم مع نيفو بدا يطلع معناها باش تولي بروفيسيونيل أكثر. والباهي فيك اللي أنت انتيليجون وما تخليش شكون يركب عليك باش يكلاشي فلان وتطلع أنت في صورة على فان خايبة. في اتونسيون ا طون كارير. كسر راسي والحل مرة بورتي حتى اللي نطلع للمولى ونغرد بورتي وانت في جرتي مغرغر باش تحرق الدولة وماني طالب حتى بوست حاب نكمل لوست وحد ما مني انا اولى وحد ما مني انا اولى. لو بلوز امبورطون بور توا سي توا ودمشي مش لاكوست ما كليت الشوز كان شعلت نفرق ثروة كان جبيتي انا بيدي ما نملش ونهدم شنطي ما كملش حاجتي في صدري ما نسرش نجري شمسي تمشي قلبي ما نبلش بيتي كابان كابين في كاب موسيقى تراب وراب والبومات اللي سولو تخدم صاحبي سولو خدم الديفيت وان شاء الله بلو تار تو تخدم لي فيت. في اتونسيون ا طون بورتور في اتونسيون ا توا tu dois faire attention خاطر انت لو برودوي اللي لا معناها كان باش تعمل ديفياسيون باش تاكل لك ما صاحبي ديريكت. لما تروم صفيت اصحاب تفرق صفيت اصحاب 6 ميسيس مع السولو لنحط تري بون كوراج يا كازو 2020 عندك صديقي. حبي بتبيع تعمل لحموشة عشنا عنا الحبي اللي كل حقيقة يولي معاهم مش متربي قالتي فتحينهم هذا كل وين كان مخبي. سو في ريفيل يا كازو سمح يا كازو كازاد سي تري امبورطون باش تكمل تخدم معاه ما نسيتوش الشعر لا نسيتو مي سي تري امبورطون باش تكمل تخدم معاه. جاني خامس جامعة ولا راني عليك متربي كلامي كذا وشيء اما راني عليك متربي. هذا سوفي ريفيل واحمد الجنرال قاعدين يخدموا في خدمه ستابل. لا ستابيليتي انتوما برشا رابرات ما يعرفوهاش. لا ستابيليتي ستابل وتحس معناها يا دي بورت للنور دافريك للمغرب العربي تحس فما دي بورت تنجم تتحل بالكونتينياسيون نتاعهم هما بالمثابره معناها والخدمه ستابل ونا با بزوان دو ترو بارلي. نسمعوا في الكاليتي صاحبي نسمعوا في الكاليتي. انتم مازلتم مكبشين في الايتي ستريت وفي عفيف طلعت استوديوهات جدد طلعت صاحبي تير استوديوهات هذه. خمم في دي جنور علي بارو تعيش في الكوبي خمم فكت فل مزريرك ولا يعيش كالزومبي نخمم فيك طفل من الزرارق ولا يعيش كالزومبي. نخمم في القليل اللي ما رحمتوش الكامبي نخمم في القليل اللي ما رحمتوش الكامبي. Niveau d'écriture, ils sont là. Au niveau du choix d'instru, ils sont là. Au niveau mix entre le voix et l'instru, ils sont là. Et la stabilité. Ma Ahmed de Général, on voit l'amélioration de le produit. Elle est là, elle est claire. خير من عملناه ب 500 مرة الخدمة هذه. انتي اخترت تعيش في سوق انا شنيا ذنبي غربة نجري نتمرمد واخواتي ديما جنبي رايا خدمة الحام وكان نخلط موسيقى نسربي وكان نخلط موسيقى نسربي ماهوش يخلص عليه باهي ويحمدوا ربي اللي يعمل في البرودوي ويبذل في المجهود ويهبط لكم في الموسيقى. هذا نسميه انا ريتك الكوارجي اللي كان يكور بار اكزومبل 6 وفجأة فهم لونترينور نتاعو اللي راهو فيزيكمون يتعب شوية سي ميو 8 وخليه يخدم على اليمين شوية في الوسط شد بلاصتو غادي متحني يخدم مرتاح جوست لو برودكسيون ويجيه وقت خاطر سي اونكومبري الحكاية تاعو فما اونكومبرومون في المارشي
ميكمل باش يبيرسي صاحبي ويطلع الكارتاج. دايور اللي يلعبوا هذوما الاربعه الليله نورمالمون 80% من الاربعه هذم يلعبوا في كارتاج. اللغة وسالت عليني الأسياتيك والغربي، لازمك تحمد ربي خاطر خلقك مسلم عربي. عشنا بقدرنا جامي سفينة طحانا، بروتينا صاحبي ولا حد موقف معانا، ديما نعيش مفايتي ولا حومة حد ما تانا، سيفيغي مش خاليني ناني نانا سو مش خانينا نانا معناها يخدم راب مش نانا. وتقريبا نسيونا يا اخوتي مخالين، اليوم غزة وطن صالح للعالم، كانت عالمني ما هو اللي عالم، حبيت عيش بالك مرتاح لازمك تسالم. كوراج يسوع. وفدو حمرا وديما طاير، وفدو حمرا وديما طاير، السكن ما تعرفنيش كاخويا غادي نعيش ما تغرمنا بفري فاير. ولد السود صاحبي، ولد الجنوب جي 13 مدوخها الكل اون سو مومون. تلعب في البلاي ليست نتاع معناها مش البلاي ليست العاديه. شوف وين كنت في البلاي ليست ومن بعد بلاي ليست، وتلعب بالنسبه للبلاي ليست بالنسبه لي 7000 ابوني نخدم ليهم هما. انا جي با بوزوان دوتر ديجا برشا 7000 كنحطهم في راسي ونخدم لهم كونتينيو، ما يهمنيش في الشكل، يعطيني المضمون يوصل بيان. جي 13 عام وسنة، جي 13 عام وسنة. وفدو حمرا وديما طاير، وفدو حمرا وديما طاير، السكن ما تعرفنيش كاخويا غادي نعيش ما تغرمنا بفري فاير. عيني الدمع من الهوا نادوني مانيش لهنا، مركب كاسي فوق الراس ما تخافش ديما لاباس، حسيت واللحم خدام الهم والغربة ما ينسيني. إلي فور او نيفو ديكريتور وتطور. جي 13 إلي لا خاطر تطور. فما رابريت وقديم وعنده 50 تيتر ديجا خادمو راب. جو الرادي وهو فان بالرادي. مي لوي إلا ريوسي أ بروندر لو فيراج. إلا ريوسي على بروندر. فما غيره وما نجموش وهما يعرفوا رواحهم مش باش نسميهم جوني مار من حكايتهم. غادي ونحلتها عيني نقول على الحرة نسيت. واللي يحب يكلاشي الرياكشن هذه يكلاشيها في يوتيوب. راك تكلاشي وطيش في سبوتي، نسمعها انا في سبوتي وما نعلقش عليه. هبط يوتيوب وتفضل صاحبي. اما تهرب تكلاشي وتهرب للسبوتي صعيب عليك صديقي. ما نسيتش وين تربيت ما تخافش راكي في عيوني، وهاني ندور نكمي من شد الفطور، خليه يخشى على جنب نروح كان السر سني وما يقلك نسحور. وفيتو حمرا وطاير غادي، سيار حمرا وطاير غادي. يا تاتي صافي بليزير اللي انت في الاربعه ذوما، انت وسو وفيرو وكازو. سي الميور بوكي اللي نجمت نعمل وانا وجيتي با سول. فما دي جي كانشيرو عطا في، وفما دي جي دالي وسيلا دوني في. معناها سو سون دو دي جي بروفيسيونيل، مش وحدي معناها اخترتها هذه ومن لا شيء. تري تري بون كوراج. بي كملنا لي بلاي ليست، كملنا الفينال وباش نمشوا ميساج اكسترا ارتستيك. ميساج اكسترا ارتستيك وباش نقلق انا شوي. باش تاخذوا بخاطري شوي وباش نقلق. ناتي يحكم في جيبك زي بترولك فكلك نصيبك. ساعة الميساج الاول على ارماستا. الناس اللي تسب في ارماستا وتحب تعارك وتعارك خوه راك تكذب يا فرير، ومانيش باش ننطق كلام زايد والريق هذاك. انت تسكر وتهبط تسب في الراجل فيسبوك. انا حكيت قبل راني ندافع عليه، ويتت ودافعت على كلاي، ندافع على سمارة على بوك، ندافع على رماستا تو. واللي يحب يورغانيزي ماتش ويت بوكس فما قفاصة، فما قوابسية، فما من القصرين دابسية صاحبي. تحب حكاية تفضل تو نورغانيزو. مي صيب الراجل ومع السب الرابرات ومع السب لهم مماتهم، ما عادش سب لهم مماتهم. ناتي يحكم في جيبك زي بترولك فكلك نصيبك.
فكروا زادوا في تعذيبك باعوا اسمهم حاربوا لك دينك. عليه تسب فيه؟ خاطر انت حبيت تك وما مشيتش معاك. دورت على رماستا، نحارب على رماستا ميوزك، ما كان هذاك 150 بشر يخدم معاه. سي اونتو، سي فريمون اونتو. عليه تسب فيه؟ تي عندك باج يا فرير، تك نورمالمون تعاون، انت نورمالمون تعاون، فجأة تك عليه وقال لي فلان السيكي ما اسمع نحكي معاك بلغة سايب علينا. معاش سب الرابرات، واحترم نفسك، احترم نفسك. يستناو في الدجاجوعي بالفوسفور ضربوا فلسطين في السودان وصنعوا الشيقة تضعف العرب كتيح العراق، تضعف العرب كتيح العراق. هذا يا خويا رماستا، ورماستا برود مش رماستا اللي في مخاخ. رماستا سيبوا الراجل خليه يخدم على روحه، تبربشوا فيه وتقلقوا فيه وتضيعوا له في الكونسنتراسيون تاعو على خدمته، ومش باش يجاوبك. معناها باش يجاوبك مش باش يجاوبك، والاخر موش بوكسير صحيح شيباني راه، معناها باكشي تك تنصيفة مربد العامين صناع ارهابي عاود بالسلاح هز الشعب عادي تحليله بلع البلاد كون المفتاح. يحبونا كنا شياب يحبوك تموت يا رمست. ونسمعوا في العباد كيفاش تكلاشي، يحبوك تموت مين لاباس. يحبونا ناكلو الكاس، يحبوني الرخ الخاف. ترخ ما ترخش صاحبي، ونضربوا معاك باهي ولد المرشي، ونضربوا معاك، واللي ما عجبوش تيت. يحبوني نشد السلاح. كل خبزك بطحينك كما قال لك، وضم فمك. نجم بالرسمي تقالي حل، نعرف ليك نجم في وقت قصير، بابا اللي عرضني سوحده يتحل، ضيع مفتاح يزيد عمري ما نحيد، سيف اشتاه خريف ربيع. باهي الكتيب بعد الخدمة هذه والمجهود هذا تهبط تسب كادي وتكلاشي في خشاشر دي زاماتور مازال كي بدا يعمل في الموزيك، تهبط من هذا معناها كل اصحابك حد ما يضيع سر يشيع فما هو يقول. بعد هذا ومن بعد علي والكاسترو تي ما عادش يحبوا يراب، ما عادش يحبوا يكلاشوكم. سيء انت تحت وانا نحكي هكايا جو مون فو، انا ما يهمنيش فيك. انت لعبت في البلاي ليست اللي لعبت فيها انت، لعب فيها البسيكوام ولعب فيها فريد ولعب فيها البلتي وكافون صحاح، احترمها، اعطيني قيمه وقدر يا الكتيبه. وتلعب طولي تكلاشي في غشاشر، تي انت موزيكتك مسروقه فرير، تي انت سرقولك موزيكتك من البي سي نتاعك وتبربب تسيب عليك يا فرير. شكون اللي يبيع قول لي ما تقدوهاش الشهرة، ما تقدوهاش، سيبوها لما لاها سهل تك هانا خويا كلها ضربت هاك خويا. ومن بعد شنو عملت بها؟ شنو اللي عملت بها الشهر؟ كانت تشوشت صاحبي انت. بزرب كان العشرة حدي وصاحبتك وما تعطرنيش، لحية جدي تحت باش يسكر، احلى حاجة توا مع الحشيش، نعرف نعيش. حاول باش تحسن من الوضع، عاود اخدم استراتيجي نتاعك انت والسيد، ونعرف شكون اللي عمل وشكون ما عملش. حاول باش تحسن وسايب عليك من التفاهات. شنو اللي عايدتك تمشي تجري ترابي معاه وما تدخلش روحك في متاهات وتجيب في السب الاستوديو نتاعك. البوليميك كانت واضحة على الفيسبوك وتويتر. الليلة الرابر المكمرة كوستا يشتم ويهدد الجبيني بالقتل قدام الناس الكل، ومايا تلقالو في الحجج وتعبر على مساندتها واحترامها لمريض نفساني على حد تعبيره. مريض نفساني دي جي كوستا إكريفان باهي أقوى من مايا باهي. ومايا كانت تحب تعرف هذاك شو اسمه نيتش، هذاك مرض نفسانيا، ومع كوستا مازال يكتب إكريفان. وشنيا حكايته علاه فكيتولو باسبورو يا كيفاه يا ريسبونسابل مانيش باش نسميه. فسرونا عليه تفكولو في باسبور، وبالكشي انا واحد من الناس ندافع على مجرم وانا ما في باليش. وضحونا واعطوه خويا باسبورو، الراجل يخدم يستقاط من الموزيك. ديجا عملتولو انولاسيون باش يخدم كونسير في السود نتاع فرنسا، مش في كافي شيشا صح، في السود نتاع فرنسا، انفيتاسيون من لاميري، عليه ما يمشيش يخدم على روحه. اخرجوا خويا واعطيونا واحد صحفي يحكي يقول راهو كوستا ممنوع من السفر، هذاك اللي حشنا بيه.
هذاك اللي حاجتنا بيه. ويا سي سيف الدين مخلوف، تي مو عندك مع الحكاية هذيا، تي احنا رابرتنا طلعت وماتت في سوريا وانت تحكي لي انت وتلامذتك الدرابكية ذوك. تي احنا ريق اخر يا صديقي، قوي عليك نقول لك راهو رابرتنا وماتت في سوريا ما انت ما تفهمهاش، حتى اللي مسميهم ولادك ما يفهموهاش. وهاي هذا كادو ليك انت يا سيف الدين مخلوف. البارح كانوا وسفينا رب العباد شنو اللي صاير فينا اتعلموا شكون قتلوا يا حكومة بلاد الموت كل يوم نسمع فينا بيت الويل البارح كانوا وسفينا رب العباد شنو اللي صاير فينا اتعلموا شكون قتلوا يا حكومة قتلوا يا حكومة. باش نخليها لك تكمل بها الرياكشن. جوست بارونتيز، السيد هذا اللي خدم المرسو هذا هو فك بلاصة لي دو سلامور، خاطر هما سلامور ولا ليه اكثر بالكاميرا والاخر ولا يحب يولي رابور. هذا فك لكم بلاصتكم. قتلوا يا حكومة شكون المسؤول عني ماتوا في كرتونة ايد مقتول ايد حكاية مفهومة ايد حكاية مفهومة متحق علينا مسبب في الفندومة مسبب في الفندومة بيت الهنا مسبب في الفندومة بيت الهنا شبنا في الشبنا والدينا حسينا الرحمة يموتنا والجيش الموت استفردنا وخدنا ربي موجود نحسب يوم القيامة. السلام عليكم ولا بروشين.